روح دينا رجال ها هيك تشوف هضرنا لنا من النهار الاول وقلنا لهم تعودوا تعاودوا ديروا لا ميم بيتيس كو فوز افي في لا بريمير فوا جاو نوضوا الناس وخلاو لنا الدنيا هامله ولاو زونكريي دي ليو دو ديبوش زادوا ولاو لا دوزيام مره هادي كي ولاو المره هادي هضرت مع الشيف دايره وهضرت مع الشيف نتاع لا بوليس قلت له تعودوا تنوضوا الناس وتعودوا ديروا لنا لو ميم بروبليم كو فوز افي في 20 طون قال لك نو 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 ما نزيدوش نديروا خدمه كيما هذه ريغاردي regarde qu'est-ce qu'ils ont fait encore pour la troisième fois درك يديروا لنا des lieux de débauche regarde des lieux de débauche en plein centre-ville à ciel ouvert ها دوك الناس عاد دير لي رونديفو لهنا محشاشه لهنا وشكون اللي قال لهم ديروا شي كيما هذا ها وهذا لو بروميي ريسبونسابل هذا اللي بعثهم وقال لهم ديروا شي كيما هذا ريغارد كيسكي ريغارد شحال الحوانت تاع الناس راحوا ريبوا نوضوا الناس ونحاو لي ريدو تاع الناس ريغارد ولاو داروا البريكا مواتي كيما يقولوا بكري دي ترافاي عرب ريغارد دوك الناس عادوا يدخلوا هنا يشيخونا وفي الليل يروحوا داروا لنا محشاشات ريغارد يعني هذا الشيء هذه خدمه هذه يخدموها المسلمين مي سي انكرويابل لي ديبيتي ما هضروش معاك ماشي واش من ديبيتي تهضر لي انت من تمري تاع الحكتي ما يقول واش من ديبيتي سكي انا جامي دو ديبيتي سي دي ديبيتي كي ريبريزونت او ميم يريبريزونتيو غير حامي لور زانتيري وين على بالو فيكش من نهار جا ديبيتي هنا لي ديبيتي يجيو وقت كي يعود انتخابات تقرب يجيو بلي كوستيم يزعبلو هنا هادي سي كونو سي تو الموند لو سي درك يقرب لي زيليكسيون يجيو كيما كان الاخر تاع قسنطينه يقرب الفوت يجي هنا يشرف تاع روحو ويجي مروح وكيدير لي صابليير يدير مع الجماعه لاس طومبي سير تبلي لاس موا طومبي وني توجور لا ميم شونسون ديما في الاغنيه هذيك بعدا قاعدين ناس طالعه للسماء وحنا قاعدين ريكارد هم تيبريكو الدنيا ريكارد شنو واش داروا شي هذا انت راك مهبول ولا لا بالك مريض واحد ما جا ريسبونسابل قال واش هي الشيء هذا ها وين هما هادو لي ريبريزونطون تاع لا فيل دو سكيكدا هادو كي سون سونسي ريبريزونتي لا فيل واحد ما جا واحد ما جا ما على بالهمش في الدنيا خلاص كيقرب الفوت يجيو يجريو هما الاولين يروحوا يستاليو رواحهم في الجزائر ويتمربطوا ولا غالبك تشوف ميم لو بريزيدون هاو طاح نورمالمون يسقدهم هاك شوف لو بريزيدون بدا جاو مريض بو ريان فير كيما يقولوا لك اورو بي دي زافيغ لو بورني روا ياك تشوف مهابل الكل ولا انا هدرت كيما قالوا كسبت البريزيدون على بالو نورمال على بالو النايب راه يسقدها كل واحد بواحد هادو لا لو بروميي ريسبونسابل دو سيت فيل ميم با جا هنا شاف واش اللي دار ماساكر كيما هذا دار ماساكر كيما هذا وين ميم با فوني فوار وينو هذا لو بروميي ريسبونسابل دو سيت فيل نورمالمون يجي يشوف الديكا هذه شاشة محشاشة اون بلان سونتر فيل محشاشة اسيل اوفير مع من تهضر انت وي سون لي زوتوريتي هادي رانا في الدونجي كنا ترونكيل على الكيف ما هاكشي تينوضوا الناس خلاونا ترونكيل هاكشي نوضوا الناس ولاو حطونا اون دونجي كلشي ما يصرى هم يفون افوار دي غرون بروبليم باسكو على بالك تصرى ديكا كبيره وطيح الموت لهنا يفون افوار دي غرون بروبليم لو بروميي ريسبونسابل اللي بعثهم يديروا ماساكر كيما هذا باسكو يا دي ميزون ا روتابي با دي تروير هو هضرنا لكم 20 خطره كاين ديار مضاف عليه تريبد وخليتي الدري يكسروا في الدنيا سي فري عليه خليتيه في الدري يزون ماساكري لي ليو بوركوا هادي سي راكم ils font semblant de pas entendre de ne pas voir ils font semblant de tout على بالهم في كلش واش اللي صاير يعملوا على بالهم في والو سي بولي
يقول لي راجل، يقول لي بكري خليني نلعقوا هادو الناس اللي طلع القمر، حنا قاعدين ديما راجعين لورا، روتور اون اريير اون اريير. Les deux, ils ont pas d'honneur خلاص. Ils ont ni de respect pour personne. ياك شفتي القاوري هذاك ليونير جوسبان اخسر بطل الى ديميسيوني قال سي فيني جو مو ريتير définitivement de la vie politique. Hein? 20 ans on l'a pas vu. Et c'est des hommes d'honneur, c'est des hommes de principe, pas avec des nullards pareils. Mais des responsables, tu leur donnes des postes de responsabilité. الميساج تاعك مراد. واش من ميساج عندنا؟ اون با دو ميساج. وصلوا هنا الميساج للرئيس، رئيس الجمهورية. Le président il est au courant du problème. Non, le président ما عم بالوش. Ça fait un mois والدنيا هكا مساكر كيما هذا بلان سونتر فيل، plus de 50 maisons à détruire. وكاين beaucoup de maisons qui sont solides ما يقدروش يريبوهم. Ils ont pas de البريزيدون ما يقدرش يشوف وما حوايج عندهمش هكا. ماتريال باش يريبوا. هادو سي دي ميزون à retaper. باش يديروا لا رينوفاسيون ديالهم با بو ديتروير. نوضتي الناس داكور سكنتي الناس على روحك بصح جيب اون ايكيب تعاود تريتابي. اللي بغا يمدوهم للناس خلاف ما نسحقوهمش حنا رانا هنا وملكنا حنا وديارنا هنا. حنا تروا جينيراسيون وحنا هنا. مش اللي يجي يديني الماتش ولا يديني الطرف الدنيا انا تي عوادي وين نروح انا. ها سي فري. جاوا 2h30 دي ماتان ينوضوا في الناس يلعوا في الناس وتقول ديباركمون تاع نورماندي. سي فري سي فري. غزوة احتلال. هنا اوني اون تران دو كيما يقول لك اون بار بور ريان دير. ما فارياش ديما سي لا ميم شونسون ديما سي لا ميم شونسون. سون لي زوتوريتي هادي لي بريمي ريسبونسابل دو لا فيل دو شاشا. ريغارد هادي تصرا في دولة، هادي تصرا ها وين دولة في العالم تصرا شي كيما هذا. ما تصراش. محشاشة اون بلان سونتر فيل ها اسيل اوفير. وعلى ما خلوش الناس مساكين الحوانت كانوا مفرميين، كانت الدنيا على كيف نظيفة. عليه بوركوا جاو تلعوا الناس؟ هو درنا لهم يعني الناس نعرفوا الشيطان وفوزالي فير لا ميم بيتيس. قال لك نو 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 قلت له حنا في 2021 واش ما ديروا قال لك نو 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 يزون في لا ميم بيتيس كي اون في يا 30 ans عاودوها. ميري صاحبي هدي عينا منهم عينا منهم يا صاحبي. لا هذا شيء مارسي كامل تيبانو ريبو كامل عاودوه من تاو جديد. عاودوه قلبوه هاك دير. Milan c'est une vieille ville, elle est plus vieille à la Philippeville. Elle tient toujours le coup. Genova كيف نابل كيف elle tient toujours. علاه الناس تخدم ترينوفي. حنا il faut pas oublier qu'il y a une part de responsabilité كبيرة de la part des citoyens. Les citoyens تاني ils ont délaissé leur maison بالميمان troisième étage يغسلوا في الزرابة كسروا الدنيا ils ont fait un massacre. السلام عليكم. البورطابل هذا رجولي ها؟ مع من تهدر يا لابسونس دو ليتا كومبليتمون. ها؟ شي هبال شي هبال مع من تهدر. شي يدير لك محشيته في نص البلاد هكا يدو ميسي سون فو. هذا وين هذا الوالي هذا وين لو ريسبونسابل هذا شكون؟ كبير عليه سكيك ما يقدرلاش. Il peut pas être responsable dans une ville كيما هذه ما قادرش على روحه. والمشكله هذا ما نسكتش عليه انا بغا نروح للحبس عليها. او نهضرها لكم المشكله هذا راني ما نسكتش عليه بغا نروح للحبس. واحد فريد بالك في الكارتيليه هذا بزاف الراقده بن عمي. درتيو لا بريمير كونري قلنا سنا بالك حنا ما درتيو لا دوزيام قلت بالك انا مهبول. زدتي عاودتي هذيك لا تروازيام فوا كل تولي 15 20 تجيو ديروا لنا دي ليو دو ديبوش محشاشات وتجيو رايحين. ماشي الشيء هذا والو نو ناس يطلع على السماء وحنا ديما راجعين للورا.
سيد لا غالب البريزيدون يلي مالاد وما جاش من الدابه تاع المشكل تاع الكورونا هذاك ولا شنو هذيك ولا مسكدها كل بوكو دو تيت كي نورمالمون ديفري سوتي كومبليتمون ما كان حتى واحد في الدار. واحد مالاتي بالولايه هذه تاع المسكه بيرسون والله ما ينصاب واحد. بيرسون واحد اوكان ريسبونسابل ما جا. هكا الطفله راحت. الفيديو مرتي ها هو واش عين نهضروا وحده. يفو ميو كورونتر خير حبيبي يفو ميو كورونتر كيما يقولوا لي رومان رام فو سالي. Vous savez.